7 أطعمة خفية يجهلها الجميع تعالج نزلات البرد والسعال والإنفلونزا. الثوم يحتوي على مضادات حيوية طبيعية تكافح الالتهابات. الزنجبيل له فوائد مضادة للالتهابات تخفف أعراض البرد والإنفلونزا. الشاي الدافئ يساعد في تهدئة الحنجرة ويقلل الاحتقان الأنفي. الليمون يحتوي على فيتامين سي الذي يقوي جهاز المناعة. العسل يعتبر مهدئا للحنجرة وله خصائص مضادة للبكتيريا. الماء يساعد في ترطيب الجسم وتخليصه من السموم. الأعشاب الطبية مثل النعناع والزعتر تساعد في تخفيف الاحتقان وتهدئة الحنجرة. لا تشاهد وترحل، ولكن ادعمنا بالصلاة على رسول الله، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب. قناة الوصفات الزوجية.